من الصعب جدا نتحدث ليلة. كابتن طارق، لا أدري ماذا أقول، هل سأقول لك وداعا أم أقول لك إلى اللقاء بعد 7 سنوات من العمل مع بعض؟ إذا معالي الوزير، أتمنى لك النجاح في مهمتك. شكرا لك على ال6 سنوات اللي قضيناها مع بعض. 7. 7 سنوات قضيناها مع بعض. صراحة احترام بارك الله فيك. كبير. شكرا، بارك الله فيك. نتمنى ان نلقاك ان شاء الله ومرة اخرى بالتوفيق. اخيرا شاهدنا رياضي هو يكون مسؤول على الرياضة في بلد. شكرا للفريق المتواجد لهنا من رضا، حسن. شكرا لك. اخواننا الكل اللي قدموا معناتها معنا وتعاونوا معنا وقدموا مستوى، واذا احنا نجحنا لان كانوا وراء فريق عمل، ونحب نشكرك انت بالخصوص لانك بارك الله فيك. بعمل كبير. بارك الله فيك، شكرا كابتن طارق، بالتوفيق. اذا شكرا باكو. شكرا. قد تصبح انت اذا ستكون مدرب منتخب تونس ربما. أتمنى لزميلي كل التوفيق في عمله، وهو شخص مهم في بلد مهم أيضا، وهذا شيء مهم، وتحياتي للجميع. شكرا باكو. شكرا. شكرا لكم اعزائي المشاهدين، اذا الى الملتقى.